هل سمعت يوما صدى جرس من العصور الوسطى يرتجف بين وديان مغطاة بالضباب؟ ماذا لو وجد بلد حيث القلاع تلامس السماء، حيث الغابات تحفظ أسراراً، وحيث المدن العريقة تهمس بحكايات لم تنس أبداً؟ هنا بلد كل هذا حقيقي، جوهرة من أوروبا، حيث تحلم العمارة عالياً، حيث ما زالت الطبيعة تتكلم، وحيث تنبض الثقافة كقلب قديم. هذا البلد يسمى ألمانيا. لكن ما الذي يجعل هذه الأرض أحد أكثر الوجهات سحراً على الكوكب؟ ما السر وراء الصورة العصرية التي يعرفها العالم؟ ولماذا لم ير كثيرون روائعها الحقيقية؟ اليوم هنا في قناة كوكبنا ستكتشف ذلك، لكن ليس بعينيك فقط. ستشعر بالتاريخ تحت أصابعك، وستسمع روح الغابات. وعندما ينتهي كل شيء لن يكون شيء داخلك كما كان. من ضفاف نهر الراين إلى جبال الألب البافارية، أرض تزيد مساحتها عن 350 ألف كيلومتر مربع، تكشف ألمانيا عن نفسها كقلب أوروبا الوسطى، نسيج من التناقضات واللقاءات. بلد يلامس 9 دول حوله: فرنسا، بولندا، النمسا، سويسرا، ودول أخرى تشاركه قرونا من التاريخ والحدود الحية. في هذا الإقليم الذي صاغته الحروب والنهضات يعيش أكثر من 83 مليون إنسان، في أحد أكثر قلوب أوروبا نبضاً. سيمفونية بصرية تمتد بين سهول الشمال وجبال الجنوب، ومدن تتردد فيها خطوات الزمن. كأن الخالق قد نحت كتاباً من الحجر والماء والضوء، وترك صفحاته مفتوحة لمن يجرؤ على التأمل. في هذا الوثائقي سنكشف ما وراء برلين، سنكتشف لماذا ألمانيا أكثر بكثير مما يبدو، وسنفسر التفاصيل التي لا يراها إلا من يراقب بروح يقظة. إذا كنا في وثائقينا الأخير قد اندهشنا من قوة العناصر في تشيلي بصحاريها وبراكينها وأنهارها الجليدية، فاليوم ينادينا الروح الأوروبي. من رومانسية القلاع إلى هدوء البحيرات، من فنون برلين الحضرية إلى أساطير الغابة السوداء، تدعونا ألمانيا لعبور قرون في بضع خطوات. لكن احذر، هذا الوثائقي ليس عن الأماكن التي يعرفها الجميع، بل عن أماكن يتجاهلها الكثيرون. بعضها معزول، وبعضها منسي، وبعضها على وشك أن يختفي. ستسير بين أبراج ألهمت الأساطير، وتبحر في بحيرات تعكس روعة الخلق، وتضيع في غابات يبدو أن الزمن فيها نائم. لكن قبل ذلك تنفس بعمق، وتأكد أنك مشترك في قناة كوكبنا، فهذا يضمن أن تواصل رحلتك معنا في طرق لا تظهر على الخرائط. والآن اضبط عينيك، افتح حواسك، دع بريق شاشتك يحول غرفتك إلى بوابة، واستعد بقلبك، لأن التجربة ستبدأ، وتبدأ حيث القلاع تلامس السماء. نويشفانشتاين وجبال الألب البافارية، قلاع تطفو بين الغيوم والصمت.
يقع في جنوب ألمانيا قريبا من الحدود مع النمسا. يستريح قصر نويشفانشتاين فوق جبال الألب البافارية على بعد نحو 130 كيلومترا من ميونخ. إنه واحد من أكثر المعالم زيارة في أوروبا، بناء حالم شيد بأمر الملك لودفيغ الثاني ملك بافاريا، جوهرة رومانسية تبدو كأنها خرجت من قصة خيالية. تخيل حصنا تلامس هندسته السماء، وكل برج يشير نحو العلو كصلوات صامتة. نويشفانشتاين منحوتة من حجر وضباب، صاغتها أنامل الخيال ويد الخالق. هنا لم يمر الزمن فحسب، بل بقي حاضرا، فالجبال التي تحيط بالقصر تتجاوز 2000 متر من الارتفاع، وترتفع كسور طبيعية ضد النسيان. غابات كثيفة، بحيرات تعكس السماء، وقرى تبدو وكأنها نائمة في القرن 19 ترسم مشهدا ساحرا، حيث للصمت صوت وللسكون لون. على بعد خطوات قليلة يتلألأ بحيرة ألبزي الهادئة، تعكس مياهه الصافية القصر كأنه مرآة الخلق، بوابة طبيعية إلى عالم من الخيال. قريبا من هناك يحتفظ قرية فوسن بتقاليد عمرها قرون، حرفيو الخشب، مخابز عريقة، ونوافذ مزينة بالزهور تحكي قصصا في صمت. مع كل خطوة تكشف ألمانيا عن روحها الأكثر شاعرية. الوقوف أمام نويشفانشتاين هو رؤية حلم من حجر، كما لو أن كل قوس بيت لبيت خالد خطه الزمن، وكل تفصيل همسة من الخالق نحو الجمال. لكن العظمة لا تكمن فقط في الأسوار. عند سفوح الجبال تمشي الغزلان برشاقة، وتشق النسور السماء بعظمة. يبدو أن هذه الحيوانات تعلم أنها تعيش في مسرح مقدس، مشهد ساحر ألهم إنشاء قلعة سندريلا في حدائق ديزني. عند بزوغ الفجر، حين تلامس أولى الأشعة أبراج القصر، تتخذ الحجارة لونا ذهبيا، كأن القصر يستيقظ ببطء محاطا بالنور. إنه عرض يسكت كل الأصوات. مناخ الألب متقلب، في يوم واحد تتناوب الضباب والشمس والريح والثلج، ويقال إن نويشفانشتاين له وجوه بعدد فصول السنة. تحيط المنطقة عدة مسارات، أشهرها يؤدي إلى مارينبروك، جسر معلق يطل مباشرة على القصر. كل خطوة هناك صلاة تمشي على الأقدام. وهنا أمام الخيال المنحوت في الحجر، وأمام الألب التي تلامس السماء، تبدأ رحلتنا. لكن ماذا لو كانت التقاليد الحية في ألمانيا أكثر إدهاشا مما نتخيل؟ استعد، لأن الوجهة التالية ستقودنا إلى قلب بافاريا النابض، حيث تحتفل الثقافة وتقدم الحكاية في كؤوس الجعة وأغاني الشعب.
ميونخ وتقاليدها، حيث تغني روح ألمانيا بصوت عال. في قلب بافاريا تظهر مدينة تنبض بين القديم والأبدي. ميونخ أكثر من مجرد عاصمة، إنها مهد التقاليد وحارسة هوية صيغت بفخر. تقع على بعد أكثر من 100 كيلومتر فقط من جبال الألب، وتحتضن ميونخ ما يقارب 1.5 مليون نسمة. إنها ثالث أكبر مدينة في ألمانيا، وواحدة من الأكثر حباً لدى سكانها. هنا يبدو أن لكل شيء قصة. رنين الأجراس يتردد في الساحات الوسطى، بينما تفتح مصانع الجعة العريقة أبوابها كأنها تنتظرك منذ أجيال. وليس من قبيل الصدفة أن تكون مارينبلاتس قلب ميونخ. فيها يسحر الجلوكنشبيل، الحشود بمسرحه الميكانيكي، ويجعل الزمن يرقص فوق الأسطح القوطية. لكن وسط كل هذه التاريخ ينبض الحياة بقوة. في الحديقة الإنجليزية يتقاسم الشباب والعائلات والمسافرون المساحات الخضراء مع راكبي الأمواج الذين يتحدون نهر آيسباخ. مهرجان أكتوبرفيست هو ذروة هذه الطاقة. كل عام يحتفل أكثر من 6 ملايين شخص هناك. ليس مجرد بيرة، إنها ثقافة تقدم في أكواب بروح وابتسامات في أزياء تقليدية. في سوق فيكتوالين ماركت تختلط النكهات والروائح في مهرجان حسي. نقانق، خبز داكن، أجبان، فطائر، كأن ألمانيا قد جمعت هنا أكثر ما لديها من أصالة. ترتفع الكنائس كصلوات من حجر، وتسيطر كنيسة فراونكيرشو على الأفق ببرجيها التوأمين. تبدو وكأنها تحرس المدينة دائما، صامتة لكن حاضرة. في الليل تضيء أضواء ميونخ الذهبية الذكريات، وكل زاوية تدعو إلى المفاجأة. إنها مدينة لا يركض فيها الزمن، بل يتحاور مع من يعرف كيف يصغي. والبافاريون فخورون، نعم، لكنهم مضيافون. من يطأ أرضها يشعر بجذور الانتماء، كأن المدينة تهمس: أنت في بيتك. المشي في ميونخ هو اتصال بجوهر شعب يحتفل بالحياة في التفاصيل الصغيرة. نخب، أغنية، حديث تحت ظل شجرة، كل شيء هنا ينبض بالروح. ميونخ لا تفسر بل تعاش. هناك أماكن تلمسنا بالصور وأخرى بالقصص، لكن ميونخ تلمس بالحضور. دفء غير مرئي يدفئ الروح بلا استئذان، ويبقى حتى بعد الرحيل. لأن هذا ما هي عليه ميونخ، جذر حي يمتد في عروق ألمانيا، يغذي كل شيء بالتقاليد والجمال والفخر. إنه رابط بين الماضي والحاضر، حيث يحمل كل تفصيل روحا، وكل زاوية ذكرى ترفض أن تموت. هكذا هي ميونخ، مكان لم ينس فيه الماضي،
والحاضر يحتفل به كعيد أبدي. هنا التقاليد أسلوب حياة. إذا شعرت بهذا أيضا اكتب في التعليقات جذر، دون تفسيرات، دون كشف للأحداث، فقط جذر. وهكذا سنعرف أن هذه القصة لامست قلبك. لكن الآن استعد لاستنشاق أنقى هواء في ألمانيا، ففي الوجهة التالية سنتسلق الغيوم ونغوص في انعكاس الجبال المقدس. تسوغشبيتسه وبحيرة آيبزي، حيث يستريح السماء فوق مرآة الجبل. في جنوب ألمانيا وعلى بعد 80 كيلومترا تقريبا من ميونخ، يرتفع الشامخ تسوغشبيتسو، أعلى قمة في البلاد بارتفاع يقارب 3000 متر. يقع على الحدود مع النمسا، ويهيمن على أفق منطقة غارمش بارتنكيرشن، مكان ترتفع فيه جبال الألب وتتحول الانعكاسات إلى قصائد. وعند قدميه ترقد بحيرة آيبزي بمياهها الجليدية وظلالها الزمردية، تعكس تسوغشبيتسه بوضوح يكاد يكون سماويا، كأن الخالق وضع هناك مرآة ليتأمل صنعه. في قلب هذا المشهد تنقل محطة التلفريك الزائر إلى القمة، عبور جوي فوق هوات مكسوة بالثلج ومسارات عتيقة، رحلة معلقة بين الزمن والأبدية. ومن هناك في الأعلى تصل الرؤية إلى 4 دول: ألمانيا، النمسا، سويسرا وإيطاليا، كأن القارات تتنفس معا تحت بطانية واحدة من الثلج. لكن هذا المكان لا يخاطب العيون فقط، إنه يخاطب الروح. صمت القمة، الرياح القاسية والبياض اللامتناهي يجعلنا نشعر بصغر حجمنا. تسوغشبيتسو مهيب، لكنه أيضا مهاب من متسلقي الجبال، اسمه يعني قمة مسار الزلاجات، وحتى اليوم يحتفظ بقصص عن تحديات وانتصارات نحتت في الثلج. لكن الأمر لا يقتصر على المغامرة. في الصيف تمتلئ المسارات حول آيبزي بالحياة، تتنزه العائلات ويعبر الدراجون الغابات، وتدعوك المياه إلى غوص تأملي. يتغير لون البحيرة طوال اليوم، في الصباح زمردي، وعند الغروب يسيطر الأزرق العميق، وكأن الساعات ترسم الزمن بطبقات مائية. حولها تطفو جزر صغيرة كجواهر خضراء، 8 جزر في المجموع، عذراء غامضة تحفظ صمت القرون، وحكايات لم يجرؤ أحد على كتابتها. لمن يبحث عن المغامرة، توجد مسارات تحيط بآيبزي لمسافة نحو 8 كيلومترات، نزهة خفيفة لكن مليئة بمشاهد تخطف الأنفاس، مع كل منعطف لوحة جديدة. ومن هناك في الأعلى، عندما يبدأ الشمس في المغيب، يتوشح تسوغشبيتسه باللون الذهبي، كما لو أن الجبل يرتدي عباءة من الضوء، مشهد لا يفهمه إلا من كان حاضراً.
لكن ألمانيا تخبئ مفاجآت أخرى بين القمم. فإذا تابعنا عبر جبال الألب نصل إلى ساحة تسوغ شبيتس أرينا، وادي بين الجبال يمزج الرياضة والتقاليد والتأمل الخالص. بالقرب من هناك تقع محطات الألب إيرفالد وغرايناو، قرى تبدو كأنها نماذج حية، حيث يمضي الوقت ببطء ويبدو أن كل تفصيل منسوج بعناية في المشهد. وهناك أيضا هولنتال، وادي الجحيم، مسار ضيق وصعب يؤدي إلى الوجه الشمالي لتسوغشبيتسه، رحلة قصوى لمن يسعى لتجاوز حدوده. تسوغشبيتسه هو ازدواجية، جمال وتحد، سكينة وشجاعة. أما آيبزي فهو القلب الذي يعكس ما تعجز الكلمات عن وصفه. في هذا المكان تتحدث الخليقة همسا، السماء والماء والصخر تلتقي في تناغم، ومن يتأمل لا يعود كما كان. والآن أخبرني، من أين تشاهدنا؟ أي مدينة أو بلد تسميه وطنك؟ اكتب في التعليقات. شاركنا هذه اللحظة، فبينما يشاهد العالم أنت جزء من هذه الرحلة. وإذا كنت تعتقد أنك رأيت القمة بالفعل فانتظر، فالمحطة التالية ستأخذنا إلى قرية من العصور الوسطى، حيث توقف الزمن وحيث الخيال لم يتوقف عن الوجود. روتنبورغ أوب دير تاوبر، حيث يستريح الزمن والخيال لم يرحل أبداً. في قلب الطريق الرومانسي في ألمانيا تظهر قرية يبدو أن الزمن فيها متوقف، روتنبورغ أوب دير تاوبر، كنز من العصور الوسطى مختبئ بين التلال والغابات. بأقل من 12,000 نسمة تستقر المدينة فوق وادي نهر تاوبر، تحيط بها أسوار سليمة تعانق أبراجا وبيوتا ملونة وشوارع مرصوفة بالحجر، سمعت حكايات قرون. هنا كل زقاق دعوة للخيال، واجهات النصف خشبية، حدائق سرية ونوافذ مزهرة تصنع أجواء كتاب حي. يبدو أن كل شيء هنا رسم يدوياً، من برج الساعة إلى ساحة بلون لاين الشهيرة، ذلك التقاطع الذي يبدو خارجاً من قصة خيالية، لوحة تتنفس التاريخ. وأنت تمشي تسمع الحجارة أصداء أزمنة أخرى، فرسان، تجار، ملوك ومسافرون، جميعهم مروا من هنا وتركوا آثاراً خفية في الريح التي ترقص فوق الأسوار. تحتفظ روتنبورغ بروح عيد الميلاد في أي وقت من السنة، متاجر مخصصة، أشجار مزينة، وعروض بدمى خشبية تحافظ على شعلة الطفولة طوال العام. يسميها كثيرون مدينة الأحلام، ويقول آخرون إنها أجمل قرية في العالم، لكن الجميع يشعر عند الوصول بشيء واحد، أن العجلة بقيت في الخارج. عندما يكسو ضوء الغروب الأسطح تتخذ المدينة لوناً ذهبياً، كأنها تشكر الخالق
على الجمال الذي تحافظ عليه وعلى الصمت الذي يحميها. الوادي المحيط أخضر وهادئ، يتعرج نهر تاوبر برفق مغذيا كروم العنب والقصص، ومن فوق الأسوار تبدو المناظر كبطاقة بريدية أبدية. وليس الجمال وحده ما يميزها، فقد نجت المدينة من حروب وحرائق وحصارات ومن قبضة الزمن. كل ندبة أصبحت الآن وساما، دليلا على أن الإيمان يصمد حيث توجد الجذور. هنا الماضي ليس ذكرى، إنه حضور. أزقة ضيقة، فوانيس مضيئة، وعطر الخبز الطازج يحول الحاضر إلى حنين. لكن ما يسحر أكثر هو شعورك بأنك داخل حلم يقظ. كل ضغطة على زر الكاميرا تعجز عن التقاط روح هذا المكان، فقط العيون والقلب. يشرح المؤرخون هندستها بالتواريخ، لكن من يزورها يشرحها بالأنفاس، كأن المدينة تحدثك دون أن تنطق بكلمة. وربما هذا هو السر. روتنبورغ لا تريد الإبهار، بل تريد اللمس، أن تحس كأنها عناق من الزمن. قليل من الأماكن في العالم يحافظ على جوهر الجمال الخالد. روتنبورغ تفعل ذلك. إنها تحول التاريخ إلى شعر تخطه الأقدام. الوصول إلى هنا سهل، لكن المغادرة صعبة، لأن شيئا منك يبقى عالقا في النوافذ، في الأجراس، وفي ظلال الغروب الذهبية. من يزور روتنبورغ يحمل معه جزءا من المكان، لكنه يترك أيضا شيئا من نفسه، نظرة إعجاب، ابتسامة صامتة، أو مجرد يقين بأنه لمس ما لا ينسى. لكن الرحلة مستمرة، وفي الفصل التالي سوف نغوص في قلب ألمانيا المظلم، غابة كثيفة حيث تولد الأساطير وتهمس الطبيعة بأسرارها. الغابة السوداء، حيث يختبئ الزمن بين الأشجار. في جنوب غرب ألمانيا، بين وديان الراين وجبال الألب الفرنسية، تمتد مملكة من الظلال والضوء. أهلا بكم في الغابة السوداء. بمساحة تتجاوز 6000 كيلومتر مربع، إنها واحدة من أكثر مناطق أوروبا غموضاً. نسيج حي من أشجار الصنوبر الكثيفة، وضباب دائم، ومسارات تبدو وكأنها تختفي مع الزمن. هنا الصمت عميق. عند الفجر يكسو الضباب الوديان كأنه حجاب، وصوت الريح يشبه همس شيء قديم. على مر القرون ألهبت هذه الغابة الأساطير والأسرار، ذئاب، ساحرات، وكائنات مسحورة انبثقت من خيال من تجرأ على عبورها. لكن هناك جمال هادئ أيضا، بحيرات مخفية، شلالات تتدرج نزولا، وممرات مغطاة بأوراق ذهبية تدعوك إلى صمت داخلي. الغابة السوداء مختبر طبيعي كذلك، تنبض بتنوع حيوي يضم الغزلان والغريري والثعالب،
ومئات من أنواع الطيور، ملاذ محمي حيث تسير الحياة بإيقاع قديم. لكن أبعد من العلم، هذا إقليم مقدس، فبالنسبة لكثيرين هنا ترك الخالق أصداء خفية منتشرة بين الجذور الملتوية والأشجار التي تبدو وكأنها تلامس السماء. وأمام هذا المشهد تتسلل كلمة عبر الأوراق: خشوع. إذا شعرت بذلك أيضا، اضغط إعجابا، إنها طريقتك في القول: لقد سمعت همس الغابة. فالغابة السوداء لا تكشف أسرارها دفعة واحدة، إنها تتجلى ببطء كسر لا يروى إلا لمن يأتي باحترام. ومن جواهرها بحيرة تيتيزي ذات أصل جليدي، هي مرآة تحيط بها أشجار الصنوبر، وفي الصيف دعوة إلى غوص في السكينة. التباين يسحر الأبصار، في الشتاء تنام الغابة تحت الثلج، في الخريف تتوهج بألوان النحاس، في الصيف تنفجر خضرة، وفي الربيع تهمس بولادة جديدة. مع كل خطوة يصبح المشي أخف، الهواء نقي، الوقت يبطئ، ويشعر الجسد بلمسة سلام عميق. حتى القادمون من بعيد يشعرون كما لو أنهم انتموا دائما إلى هذا المكان. عائلات، مغامرون، حجاج، جميعهم يخضعون للسحر نفسه، سحر التأمل. وعندما تعتقد أنك رأيت كل شيء، تفاجئك الغابة من جديد، طريق جديد، صوت جديد، صمت جديد. يرجع اسم الغابة السوداء إلى اللاتينية سيلفا نيغرا، إشارة إلى كثافة أشجارها التي من شدة تقاربها تمنع الضوء من ملامسة الأرض. لكن تحت هذا الظل تنمو الفطريات والطحالب والأشنات، عوالم صغيرة تعلمنا أنه حتى في الظلام تجد الحياة طريقا لتتفتح. وهناك أيضا قرى مخفية بأكواخ خشبية داكنة وساعات كوكو وعطر خبز الجاودار المتسلل من النوافذ. هنا يمشي الزمن حافي القدمين، وعندما تبتعد أنت لا تغادر الغابة، بل تغادرك هي في رائحة الصنوبر، وفي ذكريات بلا صوت، وفي حنين لم يولد بعد. لكن الغابة السوداء تنظر أيضا إلى الأمام، إنها نموذج للاستدامة وللسياحة الواعية ولحماية البيئة، تذكير حي بأن المستقبل يحتاج إلى الجذور. وعندما ترحل تحمل معك أكثر من صور، تحمل إحساسا بأنك لمست بحكمة الطبيعة وبصوت لا مرئي. تابعوا معي، فالمحطة التالية مكان تتلوى فيه الأنهار المقدسة بين التلال وكروم العنب، وادي ساحر حيث تحرس القلاع الأساطير ويحمل النبيذ ذكريات عريقة. وادي الراين حيث تحفظ المياه أساطير تعود لآلاف السنين. في قلب ألمانيا بين ماينز وكوبلنز يجري نهر يحمل قصصا ومعارك وأغاني،
إنه الراين، العمود الفقري لأوروبا الوسطى. يمتد لأكثر من 1200 كيلومتر ويعبر 6 دول، لكن هنا في المقطع الألماني يكشف عن وجهه الأكثر سحراً: كروم عنب على مدرجات وقلاع عند كل منعطف. الراين ليس مجرد نهر، إنه راو للقصص، وكل حجر على ضفافه سمع همسات ملوك وشعراء وملاحين من عصور مضت. بمياهه المخضرة يجتاز وادي الراين الأوسط، موقع تراث عالمي لليونسكو، حيث يراقب أكثر من 40 قلعة المنحدرات كحراس نائمين من الماضي الجرماني. في مدن باخراخ وبوبارد ورودشايم ينبض الحياة بإيقاع من العصور الوسطى، شوارع مرصوفة بالحجارة، نوافذ مزهرة، وأبراج تتحدى الزمن. ومن بين الأكثر إبهاراً قلعة ماركسبرغ، لم تدمر أبداً ولم تفتح بالقوة. هنا العصور الوسطى ليست ذكرى بل حضور. لكن ليس الحجر وحده ما يدهش، فالوادي أيضاً مهد نبيذ ريسلينغ، عناقيد عنب تقطف من منحدرات شبه عمودية، حيث يقبل الشمس الأوراق ويكتسب الرحيق روحاً. تنزلق القوارب فوق النهر، حاملة المسافرين في رحلات شاعرية. على اليسار قرى نائمة، وعلى اليمين كروم عنب عمرها قرون، وفي الأمام وعد بأسطورة جديدة. وفي منتصف الطريق تظهر صخرة اللوريلاي، صخرة تقول الأساطير إنها تخفي حورية فاتنة تسحر البحارة بأغنيتها. الإبحار هنا يشبه عبور قصيدة، كل منعطف من النهر يبدو وكأنه كتب بأحبار الضباب والنبيذ والحنين. ومن أعالي نقاط المراقبة يكشف الوادي عن تناغمه الأزلي، فسيفساء من كروم العنب والمياه والأبراج، وفي الأفق تنهض ظلال جوهرة قوطية. كولونيا، مدينة ازدهرت على ضفاف الراين، وتحتضن أحد أعظم كنوز الإيمان المعماري، كاتدرائية كولونيا، بأبراجها التي تخترق السماء وترن صدى قرون من العبادة. بنيت على مدى أكثر من 600 عام، وتعد علامة بارزة للفن القوطي الأوروبي، موقع تراث عالمي لليونسكو، تحفظ ذخائر مقدسة وزجاجا ملونا مهيبا وحكايات تصمد أمام الزمن. وعندما تدق الأجراس في كولونيا يبدو وكأن المدينة كلها تتنفس معا، والراين الذي يجري بمحاذاتها يبدو مباركا بظل الكاتدرائية، لقاء بين الحجر والإيمان والجريان. ترك الرومانس الألماني جذوره هنا، في أبيات ألهمها الضباب والحانات، في سيمفونيات تتردد في جدران الحجر، وفي قصص حب أبحرت بلا بوصلة. واليوم ما زال هذا المشهد ينبض، مهرجانات النبيذ، سباقات القوارب التقليدية، نيران على الضفاف عند هبوط الليل. إنها ألمانيا العريقة تعانق الحاضر. وربما لهذا يهز هذا الوادي المشاعر، لأنه يذكرنا بشيء ثمين، أن الزمن ليس عليه أن يركض، بل يمكنه ببساطة أن يجري.
في وادي الراين لكل نسمة طعم، ولكل رشفة نبيذ مودة، ولكل نظرة ذكرى. إنه المكان الذي يزرع جذورا داخلنا. وأسفل هناك يواصل الراين مجراه، هادئ ثابت، كأنه يغني لمن يصغي بإصغاء حقيقي. لكن الرحلة مستمرة، وفي المحطة التالية سنصعد جبال الصمت، ونجد بين مرايا المياه والمنحدرات أحد أقدس ملاذات الخلق، كونيكسزي وأوبرزي. كونيكسزي وأوبرزي مرايا الخلق في قلب جبال الألب البافارية. في بيرشتسغادن تنفتح الجبال كأنها بوابات مقدسة، وبينها يظهر بحيران جليديان يبدوان وكأن الأبدية نفسها قد رسمتهما. يعرف كونيكسزي أكثر من غيره، بحيرة عميقة تحيط بها منحدرات عمودية تعكس مياهها الخضراء السماء بهدوء يبدو روحانيا. للوصول إليها تعبر القوارب الكهربائية البحيرة بصمت، وكأن الإنسان نفسه يعرف أن الضجيج لا مكان له هنا. العبور أشبه بطقس مقدس. تظهر كنيسة القديس بارثولوميو كصورة عائمة، أبراجها الحمراء تتباين مع خضرة المياه. هنا يلتقي الحجاج والمسافرون في صمت وإجلال. أبعد قليلا، مخفيا بين الغابات والصخور، ينكشف أوبرزي، بحيرة أصغر لكنها أكثر وحشية، مرآة نقية تحرسها يد الزمن. للوصول إليها يجب السير على الأقدام، مسارات ضيقة تقود إلى حافة مياه لا تشوبها شائبة، وما تراه هناك هو الصورة الأصفى لما هو إلهي. في أوبرزي كل شيء ساكن، حتى الريح لا تتعجل، تنعكس الجبال بصفاء مطلق، كأن الخلق يعجب بنفسه. هناك حتى الحيوانات تبدو أكثر هدوءا. تظهر الماعز البرية على القمم، وتشق الطيور السماء بلا عجلة، وترقص أشعة الضوء على السطح كأنها تصلي. هناك لحظة في اليوم يتوقف فيها كل شيء، حين يقبل الشمس قمم الصخور وتتحول البحيرة إلى ذهب سائل، مشهد يعجز الوصف. في تلك اللحظة يبدو أن البحيرتين تتحاوران، إحداهما تحفظ الروحانية والأخرى النقاء الخام، لكن معا يشكلان سيمفونية بلا صوت. المياه باردة وعميقة، لكن فيها ما يدفئ، كأن كل قطرة تحمل ذكرى أو صلاة منسية في الصخور. هناك يذوب الزمن والمكان، فألمانيا التي تراها هنا ليست ألمانيا المدن، إنها الجوهر، إنها الروح المخفية بين السماء والماء. كونيكسزي تفوح برائحة صنوبر مبلل، وأوبرزي برائحة حجر نظيف، أحدهما طريق والآخر مقصد، وكلاهما يقود إلى أعماق النفس. يستحيل مغادرة المكان دون شعور عميق، لأن ما تتأمله ليس مجرد منظر طبيعي، إنه انعكاس لما نسيناه أن نراه، الخلق في أنقى حالاته. ولهذا يبقيان لا ينسيان. من يغرق نظره في هاتين البحيرتين يحمل معه أكثر من ذكرى، يحمل إحساسا
نفسا من الأبدية عالقا في الصمت. قريبا من هناك يمتد منتزه بيرشتسغادن الوطني كأنه عباءة مقدسة، مسارات، قمم، كهوف ونقاط مراقبة تحفظ همس الريح، وسر، طبيعة لم تخضع بعد. بحيرات أخرى، جبال أخرى تبهر أيضا جبال الألب البافارية، لكن كونيغسزي وأوبرزي مختلفتان، هما بوابتان مائيتان إلى القدسي، فهما ليسا مجرد وجهات بل حالات روح، أماكن لا تفسر بالكلمات بل بالصمت، بالتأمل وبالخشوع. وحتى إن جرى الزمن يبقيان، كأنهما مذابح طبيعية نحتتها المياه والانتظار، وحرستها جبال لا تنام. أماكن تذكرنا بأن الروعة ليست دائما صاخبة، أحيانا تنتظر فقط أن نتوقف لنراها. وعندما يعانق الغروب البحيرتين تطول الظلال كاشفة أشكالا وأسرارا وحنينا لما لم نكنه قط. أنت الذي تشاهدنا عبر التلفاز، استغل هذه اللحظة وتأكد أنك مشترك في قناة كوكبنا. هكذا تواصل استكشاف الروائع حول العالم في كل فيلم وثائقي جديد. إيماءة بسيطة تحافظ على هذه الصلة بيننا حية، وتستمر رحلتنا، فالمحطة التالية ستقودنا إلى المدينة التي تلتقي فيها الفلسفة بالشعر، حيث يقبل نهر نيكار الأطلال القروسطية ويشهد القصر مرور القرون في صمت. هايدلبرغ، رومانسية على ضفاف نهر نيكار. بين تلال مغطاة بالغابات تستيقظ واحدة من أروع مدن ألمانيا، هايدلبرغ، واحة من الشعر على ضفاف نهر نيكار. يعيش في هايدلبرغ ما يزيد قليلا عن 160 ألف نسمة. إنها مزار للرومانسية الألمانية، أسطحها ذات اللون الطيني تتناغم برفق مع التلال الزمردية. في قمة الجبل يقف القصر المتهدم، رمز لأمجاد قديمة وحزن أبدي، إطار حي للتاريخ. يجمع قصر هايدلبرغ بين الطراز القوطي وعصر النهضة والباروك. أبراجه المكسورة تهمس بأسرار الأباطرة والخيميائيين. وأسفل القصر تعبر الجسر القديم النهر كقصيدة من حجر، وفي الخلفية يعكس صمت المياه العمارة كمرآة للماضي. لكن هايدلبرغ لا تعيش على جمالها القديم فقط، فهي موطن أقدم جامعة في ألمانيا، تأسست عام 1886، منارة للمعرفة في أوروبا. بين قاعاتها وحدائقها مر فلاسفة وشعراء وعلماء، مهد للأفكار شكلت العقول والثورات. سحر المدينة يكمن في أجواء التأمل، مقاه تطل على النهر، مكتبات عريقة
وأرصفة يسير عليها الزمن ببطء. هايدلبرغ أيضا معبد للعشاق، يضيع الأزواج في أزقتها ويتركون أقفال الوعود على الجسر، وكأن الحب هنا يجد جذوره. وعند الصعود في طريق الفلاسفة تحصل على أروع إطلالة على المدينة، لوحة حية تلعب فيها الأضواء بين القصر والنهر والغابة. في أشهر الخريف تلون الأشجار المشهد بظلال ذهبية وحمراء، كأن كل فصل يكتب فصلا جديدا في كتاب المدينة. وعند حلول المساء تتردد أجراس الكنائس فوق نيكار، صوت قديم يهدهد قلب المدينة ويسكر أرواح المسافرين. نجت هايدلبرغ من الحروب والحرائق والثورات، لكنها لم تفقد جوهرها أبدا. إنها باقية كهمسة شعرية بين القديم والأبدي. المشي في هايدلبرغ يشبه الدخول في حلم يقظ، حيث يبتسم التاريخ من النوافذ ويصغي الحاضر بصمت. ربما لهذا تذكر هايدلبرغ كثيرا في الأغاني والقصائد، لأنها أكثر من مجرد مدينة، إنها حالة روح، ملاذ لمن يبحث عن الجمال والمعنى. وعند الوداع تحمل معك أكثر من صور، تحمل أبياتا وعطورا وتأملات ويقينا بأنك عشت شيئا لا يوصف. وعندما يغطي ضباب الصباح الوادي يظهر القصر بين الغيوم، مشهد يبعث القشعريرة، كأن الزمن توقف لأجلك وحدك. هايدلبرغ لا تحتاج أن تصرخ لتتذكر، إنها تهمس بذكريات وفلسفات وصمت يتردد إلى الأبد. وربما لهذا يعود الكثيرون إليها، لأن هايدلبرغ ليست مجرد وجهة، إنها لقاء مع الروح. لكن رحلتنا لم تنتهي بعد، فهناك معجزة جديدة في انتظارنا، حديقة معلقة فوق المياه، حيث تتحدى الزهور الزمن، وحيث يقبل السماء البحيرة في سر. استعد للمحطة القادمة، جنة على شكل جزيرة في قلب الطبيعة الألمانية، حيث لكل بتلة لون من الشعر، وكل حديقة تبدو كأنها خرجت من حلم. جزيرة مايناو، قلب بحيرة كونستانس. في جنوب ألمانيا تزدهر واحدة من أروع أماكن أوروبا، جزيرة مايناو، ملاذ نباتي حيث تنفجر الألوان في كل فصل وترقص الطبيعة بكمال مدهش. مرتبطة باليابسة عبر جسر، مايناو جزيرة حديقة بين بحيرة كونستانس ونسمات جبال الألب الناعمة، تستقبل الزوار كقصيدة حية. هنا يزرع الجمال بعناية، ورود عمرها قرون، أنفاق من الوستيريا، أحواض من زهور التوليب بنقوش فنية، ومنحوتات نباتية تسحر الحواس.
تتشارك النخيل الاستوائية المكان مع أشجار السيكويا العملاقة، بيوت زجاجية تحتضن أزهار الأوركيد النادرة، وبيت الفراشات يكشف عن باليه أثيري من أجنحة ملونة. في أعلى الجزيرة يسيطر القصر الباروكي على المشهد. كان مقراً للنبلاء السويديين قديماً، واليوم يضم معارض وحفلات موسيقية وذكريات عصر ذهبي. وتزدهر الحياة البرية أيضاً، فراشات استوائية، أوز ينساب على البحيرة، نحل في خلايا طبيعية، وطيور تحول الحدائق إلى نوتة حية من صنع الخالق. كل ممر دعوة للتأمل، تتبدل الروائح مع كل خطوة، وتؤلف أصوات الطبيعة سيمفونية، ويبطئ الزمن على إيقاع الزهور. هنا كل شيء انسجام، العمارة، علم النبات، وروح الحفاظ تتوحد كصلاة صامتة لجمال الحياة. مايناو أكثر من مجرد منظر، إنها تعليم بيئي ورعاية للكوكب، وتذكير دائم بأن العيش بتوازن ممكن وملح. الوجود هنا مصالحة مع الجوهري، السير بين ألوان زاهية، واكتشاف أن البساطة يمكن أن تكون مقدسة عندما تتفتح بالمحبة. بحيرة كونستانس تعكس السماء، والحدائق تعكس الخالق. كل زهرة خط من خيال إلهي، هدية تتفتح في صمت. تبدو الجزيرة كأنها تطفو في الزمن، ذخيرة سلام يتعلم فيها الإنسان أن يعتني بدلاً من أن يسيطر. وربما هذا ما يجعل مايناو لا تنسى، قوة الزهور في تحويل القلوب، في زرع الأمل في عالم يحتاج أن يزهر. وعند الرحيل نحمل شيئاً غير مرئي، ليس مجرد صور، بل إحساساً جديداً، كأن كل بتلة تفتحت أيضاً داخلنا. لكن ألمانيا تخفي تناقضات، ومن زهور مايناو ننتقل إلى أسوار من حجر، تتبدل المشاهد وتنهض أمامنا. عظمة سويسرا الساكسونية. من فوق جسر باستي يضل البصر في الهاوية، منحدرات معلقة، أنهار تشق الغابة، ومسارات تقود إلى آفاق لا نهاية لها. إنه كالسير في حكاية نسي الزمن أن يمر فيها. هنا يتحدث الصمت، يتحدث عن الأبدية، عن القوة، عن الخلق. ليست سويسرا الساكسونية مجرد منظر، بل تجربة محمية منحوتة بيد الخالق، لتذكرنا بأن الأرض ما زالت تحتفظ بعجائب خفية. لكن الرحلة لا تنتهي عند الجبال. الآن حان الوقت لدخول قلب ألمانيا النابض. استعدوا، فالمحطة التالية هي برلين، حيث يلتقي التاريخ بالمستقبل. برلين، حيث يلتقي التاريخ بالمستقبل. في قلب أوروبا تنهض برلين كخشبة مسرح للتحولات، ماض وسم بالأسوار والحروب، وحاضر نابض حيث تنبض الحرية في الشوارع. اسمها يتردد بين الندوب والنهضات، من بوابة براندنبورغ إلى الرايخستاغ،
تحمل كل حجرة ذكريات، شعب قاوم وبدأ من جديد. هنا تحكي العمارة قصصاً، مبان كلاسيكية تتحاور مع هياكل مستقبلية. تعيش المدينة بين معالم تهمس بالماضي وجرافية يصرخ بالحاضر. متاحف كحراس للزمن تحتضن آثاراً من آلاف السنين، وفي الشوارع تزهر فنون الشارع كصرخة تعبير. برلين لا تنسى، لكنها تمضي. العاصمة الألمانية معترف بها من اليونسكو بفضل إرثها التاريخي والثقافي، لكن أعظم معجزاتها قدرتها على التجدد، تحويل الخراب إلى احتفاء بالحياة. ألكسندر بلاتس هو القلب النابض، برج التلفزيون، الترام، الناس، كل شيء يتقاطع في إيقاع كهربائي. هنا يلتقي الماضي الاشتراكي بالحاضر الكوزموبوليتاني تحت سماء واحدة. المشي في برلين هو عبور فصول من تاريخ البشرية. شوارع عبرت فيها الدبابات صارت اليوم مسارات دراجات، وجدران انقسمت أصبحت الآن معارض فن مفتوح. في إيست سايد جاليري تكسو الجداريات الملونة الخرسانة الباردة، نصب حي يذكر العالم أن الحرية إنجاز وحق. عند غروب الشمس تكتسي المدينة بألوان ذهبية، تلامس الأضواء القباب والجسور، وتنعكس في نهر شبريه، وتحول اليومي إلى شعر حضري. برلين مدينة تعددية، سيمفونية لغات وثقافات وأحلام، وقوتها تكمن تماماً في هذا التنوع. أمام الجدار يسود الصمت، صمت يكرم من سقطوا، ويحتفي بمن بنوا الجسور بدلاً من الحواجز. المدينة لا تنطفئ بمرور الزمن، تعيد ابتكار نفسها في كل زاوية، بمقاه بوهيمية وشركات ناشئة وحدائق كانت يوماً خنادق. برلين ليست مجرد عاصمة، إنها بيان، نداء إلى الذاكرة، إلى التسامح، وإلى شجاعة الحلم من جديد. يقول البعض إن السير في برلين هو غوص في روح أوروبا، روح موسومة لكنها لم تنكسر أبداً. وعندما تهب الريح تحمل ذكريات ووعودا لتؤكد أن التاريخ ليس سجنا بل جسرا لما سيأتي. المدينة تتنفس التغيير، في الجرافيتي، في الخراب، في الولادات الجديدة. برلين تنبض كقلب اندمل، قوي، حي، ومفعم بالأمل. هذه هي برلين، حيث لا يزال التاريخ يتنفس بين الجدران، حيث يلتقي الماضي والمستقبل في كل زاوية. مدينة انقسمت وقررت أن تزهر. هل تشاهدنا عبر التلفاز ووصلت إلى هنا؟ إذن أمسك هاتفك وأخبرنا، أي وجهة في ألمانيا لامست قلبك أكثر؟ قد تفتح رسالتك طريقاً لسيناريو رحلتنا القادمة. استمتع وتأكد أنك مشترك في قناة كوكبنا، وشارك هذا الفيديو
مع من يحب السفر والتاريخ والجمال الذي لا يستطيع سوى الله أن ينحته. برلين مجرد واحد من مشاهد هذا الخلق العظيم. تتركنا ألمانيا في حالة من الدهشة، لكن هذه ليست آخر الأعاجيب، فهناك في الخارج مناظر تتحدى الحواس، أسرار جليدية، صحارى ملتهبة، أراضٍ تبدو من عالم آخر. إذا أثار هذا الوثائقي مشاعرك فلا تدع السحر يتوقف هنا. فيلمنا الوثائقي السابق يأخذك إلى عجائب تشيلي، حيث يشكل الجليد والملح والنار مناظر تبدو من كوكب آخر. انقر الآن واكتشف كيف يكشف أقصى جنوب أمريكا عن قوة الخلق. أنتظرك هناك. تعال معي واكتشف الروعة حول العالم. مع تحية وإلى رحلة قادمة.